السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. احلى واغلى متابعين من داخل مصر ومن خارج مصر، النهارده ان شاء الله فيديو جميل واقتصادي مع غلاء الاسعار. تعالوا بقى كده نشوف هنعمل ايه، نعمل وصفات اقتصادية نستفيد منها كلنا. هنحول الدهن لسمنة بلدي. ازاي بقى الكلام دوت؟ تعالوا بقى كده تابعوني لاخر الفيديو. وان شاء الله ادي بقى كده السمنة اهيت مرملة وجميلة، دي الدهن اهيت لما حولتها لسمنة بلدي. وشايفين لونها عامل ازاي، باضافات موجودة من البيت. هنحول الدهن لسمنة بلدي. يلا بقى كده، لو عندك كيس الدهن في الفريزر بقالها فترة عندك، كنت ذابحة في العيد او حد من قرايبك باعت لك كيسة كده وركنتيها بقى كده لحين ما يصير، يعني لو دورتي اكيد هتلاقي كيس الدهن في الفريزر. هاتيها بقى كده وطلعيها، عشان نعملها مع بعض. شايفين بقى شكلها عامل ازاي واللون كمان. اذكروا الله وصلوا على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ما شاء الله وكان وما لم يشاء لم يكن وما توفيق الا بالله، ثم بيكم يا احلى واغلى متابعين. اول حاجه بقى الدهنه اهيت كانت عندي في الفريزر، طلعتها قبلها بيوم علشان تفك شويه. طبعا مش بتسيبيها بقى كده لما تسيح خالص او تفك خالص، بتسيبيها تكون متجمده نسبه بسيطه عشان تعرفي تقطعيها، بتبقى اسهل ما بتسيح خالص او بتفك خالص، فبتبقى طريه في ايدك. بتبقى بتتعب شويه وانت بتقطعيها. لكن لما بتقطعيها وهي فيها نسبه كده مجمده، بتتفرول منك على طول. وطبعا بتبقى لازم تطلعها قبلها بيوم عشان بتبقى هي طبقات، وبتبقى لفه على بعض في الفريزر. طبعا الكيسه بتبقى مكورينها كده فبتبقى لفه على بعضها، فبتحاولي تطلعيها قبلها بفتره عشان تفك معاكي وتساعدك بقى كده وتقطعيها. طبعا الدهن مفيد وفيه افاده، يعني مش عايزين بقى نقول ده مش هيفيد او مضر. يعني في ايات قرانيه في سوره الانعام، ايه قرانيه ان ربنا حرم الدهن على بني اسرائيل علشان عقابا لهم، عشان كانوا بيكفروا بربنا والعياذ بالله، فحرم عليهم الدهن. لكن هو الدهن مفيد. شوفوا بقى اجدادنا زمان واهالينا زمان، والصحه والعافيه اللي هم فيها يعني احسن من شباب الايام ديت. ليه؟ من الاكلات الايام ديت او الدهون المشبعه اللي اولادنا بياكلوها واحنا بناكلها. فدي بتبقى بتضر طبعا كتير في الجسم وبتضرنا. لكن الدهون ديت هي دي اكل زمان واكل اجدادنا واهالينا، والصحه كانت بسم الله ما شاء الله، ربنا يديهم الصحه والعافيه يا رب. وطبعا كل حاجه باعتدال، يعني تاكلي كل حاجه باعتدال تبقى مظبوطه ومفيده. واحنا برضو شغالين هقول لك الدهن مفيد لايه وبنستفاد منه ايه. وطبعا هو زي ما قلت لكم هو مش مضر لدرجه ان احنا نسيبه خالص او ما ناكلوش خالص، لا هو فيه افاده لجسم الانسان وفيه افاده لاعضاء جسمنا كتير. هنقولها واحنا شغالين. اول حاجه طبعا بعد ما قطعته بنقطع الدهن تكون قطع وسط، ما تكونش يعني كبيره أوي ولا صغيره قوي تتعبك بقى فتافيت كده وانت بتقطعيه. خدتها بقى كده على النار وهحط عليها كوبايتين ميه ليه؟ عشان انا عايزه اسلقها واطلع منها نسبه الدهون كلها، تفك وتسيح في الميه كده. فهسويها الاول، وعايزه بقى يعني تكون طريه خالص، ما تكونش بقى كده القشيم اللي فيها دوت يبقى ناشف او نركنه ويكون فيه نسبه من الدهون. فبحط بقى كده الاول، هسلقه الاول. وبعد كده طبعا النار كانت عاليه في الاول، وبعد كده عشان يعني وهي لسه في الاول كده بتبقى النار عاليه. طبعا بتبقى النار عالية في الأول، وبعد كده بتهدي بقى عليها النار. عايزين بقى نعملها بطريقة صحية وبطريقة سليمة، عشان زي ما يعني الأيام ديت السمنة المهدرجة والسمنة اللي هي بتبقى مش صحية، لكن الدهون والحاجات دي بتبقى فيها نسبة طبعا بتفيد للشعر، بتدخل في وصفات للشعر، كمان للبشرة، بتخلي البشرة كده ناعمة برضو مع وصفات للبشرة، مفيدة لخشونة الركبة، مفيدة لحاجات كتير لأنها بتحتوي على الدهون الأحادية اللي هي بتخفف نسبة الكوليسترول في الجسم، مش بتزود نسبة الكوليسترول. الدهون الأحادية دي بتبقى مفيدة للجسم، فطبعا هي الدهون دي بتحتوي عليها. محدش بقى يقول ده دهون وغلط، لا هي ديت الأيام ديت هي الدهون المشبعة ديت هي اللي بتضرنا وبتضر بجسمنا وبجسم أولادنا وأطفالنا وشبابنا. عشان كده بتلاقي جلطات وسكتات دماغية وحاجات من دي، من الدهون اللي هم بياكلوها والوجبات السريعة اللي هي فيها الدهون المشبعة. لكن الدهون ديت مفيدة، فيها نسبة مفيدة، وزي ما قلت لكم كل حاجة باعتدال هتلاقي كل حاجة مظبوط مع الرياضة بقى والحركة والحاجات دي. طبعا هنا حطيت معلقتين ملح كبار، ومعلقة فلفل اسود حصى. ليه؟ دي مواد حافظة بتحافظ لك على الدهن بقى كده. طبعا داخلين على الشتاء، وهاتيها بقى كده واعمليها. طبعا لو ما عندكش في الفريزر هتشتريها، بتبقى مش غالية قوي يعني، بتبقى رخيصة شوية. هاتيها بقى كده واعمليها بالطريقة الجميلة ديت وطريقة صحية زي ما قلت لك، مفيدة. وبتدخلها بقى كده في أكلات كتير. تعملي منها بقى كده الخضار، تعملي منها المحشي، تعملي منها يعني كوسة وبامية والبتنج اللهم صل على سيدنا محمد، وملوخية. بتبقى جميلة جدا الحاجات ديت في الدهن.
طبعا هنزود عليها اضافات عشان تبقى برضو ما تكونش دهنه صافي، بنحط عليها اضافات تانية من البيت. وشايفين بقى شكلها عامل ازاي. طبعا كل فتره من التانية اقلب طبعا فيها عشان ما تلزقش معاكي، على نار تكون وسط كده او هاديه، يعني تكون هاديه. هنا بقى كده خلاص كانت الدهن استوى معايا وركنتها على جنب. وطبعا بعد ما بردت بنسيبها بقى تكون يعني الخلاط يستحملها، يعني ما تكونش تبرد قوي عشان ما تتجمدش معاكي. فبنسيبها تبقى دافيه كده. وبنجيب بقى كده الخلاط علشان نفرم الدهنه بتاعتنا، ونخليها بقى كده ناعمه قوي علشان تبقى معاكي ناعمه وما تطلعش نسبه اللي هو الشم اللي هو الكتير. فبنفرمها في الخلاط، بتبقى دي احلى طريقه عشان تبقى معاكي الدهن. بعد ما فرمتها في الخلاط هحطها بقى كده على النار. طبعا زي ما قلت لكم النار بتبقى وسط عشان الحاجه يعني تغلي كده على درجه حراره تكون مش عاليه قوي. وبنحط بقى كده عليها ده لتر حليب. لازم يكون حليب يكون دسم عشان بقى كده دوت اللي هيخلي معاكي الدهنه، يخليها نفس السمنه البلدي. حطيت بقى على الكميه اللي انتوا شفتوها ديت، حطيت عليها لتر حليب يكون دسم فلاحي عشان بقى ياخد النفس كده. وطبعا ده اللي بيعمل بقى مرتب، يخلي بنقلب كويس جدا. طبعا تخلي النار تكون هاديه عشان اللبن ما يغليش معاكي ويفور. شايفين بقى كده الوش الابيض دوت، هو ده اللي بيبقى المرتب بقى لما بتنزل كده في قاع الحله مع القياشيم اللي احنا ضربناها في الخلاط او مع الدهن ده، كده بينزل معاها وبيديها طعم السمنه البلدي وطعم المرتب. لازم كده نخليها ونقلب كتير عشان ما نخليش بقى كده الطبقه البيضه ديت، عشان ما تخليش منك الدهن يعفن. لازم ما نخليش اي طبقه كده بيضه خالص على وش الدهن. زي ما قلت لك تحطي شويه بشويه علشان ما يكبش منك واللبن يفور على البوتاجاز. فبتهدي كده النار وانت بتحطي اللبن، بتهدي النار عشان طبعا بيبقى الدهن بيفور. ولو حطيتي بقى اللبن مره واحده وما هديتيش النار فاللبن هيغلي برضو وهيكب منك على البوتاجاز. فبنحط شويه بشويه اللتر اللبن او لتر الحليب علشان يبقى معاكي ما يكبش منك، وفي نفس الوقت تقلبي بقى كده. وده اللي هيديكي بقى طعم السمنه البلدي مع الدهن. طبعا واحنا بنستعملها مش هنكتر منها يعني. بدل ما تاخدي معلقتين سمنه من العاديه هتحطي معلقه من الدهن دوت. ده كده يبقى كافي معاكي. يعني هتقللي وانت جايه تستعمليها، هتقللي تاخدي منه بكميات قليله خالص. بيخلي الطعم بقى مش عايزه اقول لك الباميه والملوخيه والحاجات والخضار بقى الكوسه والحاجات ديت، بيخلي طعمها جميل جميل. ده بقى كده اكل زمان وروايح زمان، والنفس الحلو بتاع زمان هو من الحاجات ديت. اللي هي طبعا زي ما قلت لك كل حاجه باعتدال هيديكي بتبقى صحيه وبتبقى مفيده. زي ما انتوا شايفين كده هقلب لحد ما اللبن يختفي خالص او الوش الابيض دوت يختفي خالص. كده خلاص معايا بقى اهوت. هنا ازاز زيت، طبعا لازم يكون الزيت يكون زيت نظيف عشان طبعا زي ما قلت لك بنحاول نخفف الدهن بالحاجات ديت، بنخففها باللبن، بنخففها بالزيت. فيكون الزيت يكون نوع نظيف. هحط هنا ازازه وربع، يعني ازازه وحبه كده صغيرين برضو معاها. كانت شويه برضو فاضلين في الازازه فحطيتهم معايا. هنقلب برضو طبعا زي ما قلت لك على نار هاديه عشان ما نهدرجش الزيت. فبتبقى النار على نار هاديه. لما تكون السمنه المهدرجه اللي هي السمنه المهدرجه اللي انت بيعملوها بره في المصانع، اللي هي بتخلي الزيت يغلي كتير قوي قوي لحد ما يتجمد ويبقى سمن على درجه حراره تكون عاليه فوق الوصف. لكن احنا هنا بنحاول تكون النار هاديه اهيت، والزيت بقى كده على نار هاديه مع الدهن. وبعد كده خلاص ادي كده بطريقه صحيه اهيت، ما يكونش الزيت ولا هدرجنا الزيت ولا اي حاجه، وبطريقه صحيه وعلى نار هاديه. سوينا الدهن اهيت وضفنا عليه لتر الحليب ولتر ازازه وربع من الزيت زي ما قلت لكم بطريقه صحيه. وكان شايفين بقى شكلها عامل ازاي. وادي المرته اهيت طبعا هنصفيها. وفلفل الحصى اهوت زي ما قلت لكم ماده حافظه. وحطينا الملح برضو في اول الفيديو خالص. جبنا بقى هنا برطمانات كنت طبعا غسلاها ومعقماها طبعا. والمصفى هو طبعا برضو مش هتنزل حاجه خالص، بس بحاول احط المصفى برضو عشان ما ياخدش طبقه من اللي تحت ونحطها وتيجي في السمن. زي ما قلت لك هتبقى بقى تحت ايدك. لو عامله كام برطمان هتحط في الفريزر، ممكن تحطهم في التلاجة على رف التلاجة. ده كده اول واحد معايا اهوت، ده بسم الله ما شاء الله بياخد كميه كبيره. وادي البرطمان التاني اهوت
طبعا هستعمل الصغير ده في الاول والتاني هحطه في التلاجة. ولو سبتيه بره التلاجة برضو عادي، احنا داخلين على جو هيبقى برد وشتا وما تخافيش عليه، لكن عادي اللي اضمن ان احنا مادام هينفع نحطه في التلاجة هنحطه في التلاجة لما نخلص اللي احنا بنستعمله، وبعد كده نبقى ناخد من التاني. ده بقى لو عايزة تصفي القشيم اللي نزل او المرتة اهيت بتصفيها برضو. لكن طبعا هنا خلاص البرطمانات كده اكتفت اهيت. هفضي برضو المرتة دي في علبة برضو هستعمل منها، او القشيم اللي نزلت دي او الدهنة دي كده خلاص خدنا استعمالها. هفضيها برضو في علبة نستعمل برضو منها لمحشي لملوخية لبامية مع التقلية كده برضو بتبقى طعمها جميل. زي ما قلتلك هتخففي يعني، لو بتستعملي معلقتين هتستعملي معلقة واحدة بس منها وتبقى خفيفة معاكي، والزيت هيخليها خفيفة، وادي اللبن برضو اديها طعم السمنة البلدي الجميل اهوت. طبعا مش هنغطي البرطمانات وهي لسه سخنة عشان ما تنزلش طبقة من البخار على السمنة وتبقى تعمل طبقة من العفن عليها. بنستنى بقى كده اما تبرد خالص، وبعد كده هنغطيها ونشوفها مع بعض بقى لما تتماسك شوية. هوريها لكم برضو، يعني هسيبها كده مكشوفة خالص الغطيان اهيت، هسيبها وبعد كده هنبقى نغطيها مع بعض. لما السمنة تتماسك هنشوفها مع بعض عاملة ازاي وشكلها عامل ازاي، والترميلة بتاعتها بقى الجميلة، وهنشوفها مع بعض. شايفين بقى شكلها عامل ازاي؟ شايفين بقى شكلها عامل ازاي؟ مرملة وجميلة اهيت، ما تختلفش بقى كده عن السمنة البلدي اهيت، ويستعملوها زي ما قلت لكم بطريقة كده صحية وان شاء الله مفيدة، وطريقتها كده سليمة وحلوة، يعني مش فيها اي تعب خالص ولا اي ضرر. هنخفف منها، هناخد منها كميات بسيطة خالص على الاكل وعلى الخضار وعلى المحاشي، وان شاء الله بقى كده تبقى بالصحة والعافية. يا رب كده فيديو النهاردة يكون عجبكم ويكون لرضاكم. جربوها وعلى ضمانتي، وطريقة جميلة وطريقة صحية. وزي ما قلت لكم هستعمل برطمان احطه في المطبخ، والتاني هحطه في التلاجة. وده كان فيديو معاكم النهارده، في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.